هنودي وشايف الف خير. تحية لعيون ابو عزوز الغالي، لعيون عزوز، اخوة العريس وعمام العريس، خوال العريس، كل الحضور اهلا وسهلا. هاي تحية لعيون غني حديد الصر الغالي، تحية ليون تسلات الوسام الغيتاره، تحية والف تحية لعيون مايسترو وزهرة، احلى اخوتي الغاليين الفنانين الغالي والعزيز نور الدين السفير، لعيون الفنان هيثم يوسف، لعيون الفنان احمد الهيبي، الفنان ستار الهيبي، تحية والف تحية لعيون نور. هاي تحية لعيون الخال العزيز سمير ابو جورج، ابن العم الغالي ابو رايد، لعيون مايسترو حمد المساوي، تحية مصطفى رعد الغالي، كل الحاضرين على مؤسسته هزاع الهيبي، حي الله كل الحضور وكل الطيب بدون استثناء على الراس. اكيد هاي لابو عزوز الغالي وشايفين الف خير واحلى وجود، حي الله كل الحضور. وهاي طلب خاص العريس يدلل واحلى نادي الغالي تحسين الجريح الفنان محمد الصبعاوي، يلا حيهم غوالي، العتب على النظر، حيهم الغوالي الاعزاز. مشوارك غالي. احلى انور واحلى نور سيل واحلى كل حضور. لو ينشر علاج اشتريته عم غالي هلا كل خطارك، لو ينشر علاج اشتريته ما ظل سيد ما نخيته. مهند العريس الغالي، انا ما سيد ما نخيت، ابويا كان على راسه مصعد البيت. احمد الهيبي غالي، ابويا كان على راسه مصعد البيت، هسه بحيل يكض لحيته، اخ تموت ريلي هاي العريس وتقوم روحه وتغنيني، ثار القلب مبيوق فوقه والبايقه مقطع عروقه. هاي 25 من سالم توتي للعريس يستاهل العزوز، كل الفنانين محمد السبعاوي، لعيون نور الدين السفير، ادغن السفير يعني هيثم ظاهر السبعاوي تعيش، البوم جوت للطي والعزوز لابو عزوز، لعيون عائلة ابو عزوز كافة الحضور. وهاي البوم جوت مردودة مني مو كل الفنانين، لعيون سالم جوت الغالي على الراس. اخ تموت ريني وتقوم روحه وتغنيني، ثار القلب مبيوق فوقه البايقه مقطع عروقه، يا فشلتي اللي ينكسر سوقه خليت. هاي من العريس العيون ابو شوارب يعني سالم توتي مردودة، سالم توتي يا سالم توتي من عزوز لعيون سالم توتي كافة الحضور. شام الحياني، شام الحياني، احمد محمد المنديل، لؤي الشبكي، لؤي الشبكي، كافة الشبك، لعيون ابو حمودي، ابو حمود ولعيونك ظاهر السبعاوي تعيش للعريس الغالي. شنو نوع العلاقة بينك وبيني، لا عايف نموت ولا مداويني، لك شنو نوع العلاقة بينك وبيني احمد، لا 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 عايف نموت ولا مداويني، شنو هذا الغز خايب هالنود يقول. يقول شنو هذا اللغوز، ما تحبني بس تغار، ما تريدني بس ما تريد تنطيني. العريس الغالي هنودي. انا يا يما صفنت لها، صفنت لها يا ابو رايد يا ابو جورج يا عزوز، صفنت لها ولقيت بروحي لاعب دور، الرمل ساس وانا محزم وابني. حبيبي غالي لك صفنت لابويا ولقيت بنفسي لاعب دور، الرمل ساس وانا محزم وابني، بيد اجرح بروحي حتى ضحك الناس، او خسرت العافية وراح العمر مني. انا خسرت العافية وراح العمر مني، ولا ما ياك ولك يا يابا بالضيج، يا ابو جورج بويا بالضيج وطحيت. يعني هذا الصميل الخال المواقف الطيبة، هاي العيون الطيب العريس هنودي، يعني كافة الفنانين، ابن اختضار خالي وتشرف والله ابو جورج. هاي $100 بالاوباما العيون ابو عزوز وبيت ابو عزوز وظاهر السبعة، وفدوى قلبك الخال ظاهر السبعة وتعيش، ظاهر السبعة ومني لك، يعني خالنا الصميل ظاهر السبعة وتعيش، ظاهر السبعة ومني لك، ظاهر السبعاوي، ظاهر السبعاوي وتعيش. الشريك عزيز غير ابو رايد، يعني الحلقي، الحلقي الشريك الزين عمي، الشريك الزين، الشريك الزين ابو عزوز، عزوز النودي الضلع ظاهر السبعاوي، ثار وتاج راسي، يعني ظاهر السبعاوي تعيش. كافة الحضور ابو زهره، يعني لو تقرا وتعطينا يعني الاستاذية، هذا الاستاذية الكبير، يعني التشجيع، يعني الشيخ العازفين المبدع ابو جورج ابو احمد الغالي رائد، او النوم شريفه عزوز استاذي، اول وين اعطي وجهي يا ابو على قراع ابوي، خل امسحها والله كريم. ابتحيني عليك ابو حمود اخوي، روح الله يرضى عليك، انا راضي وراضي عليك يا ابو. طبعا الخال الصميل هاي مردودة مني ومن كل الحضور لعيون الخال. المواقف رجال تبين بالمواقف، يعني العقيد، يعني العقيد، يعني العقيد، يعني عمي، يعني عمي، يعني العقيد ابو جورج، ابو جورج الحلقي. كافة الحضور والفنانين من عريس، كافة العازفين ظاهر السبعة وتعيش كل الحضور. انا يا ابو جورج انا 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 حبيبي، انا من طحت بالضيم ما حد شهب على الباب، اثار شقد حيايا كانت تحبني، يا دود الارض لا تقرب لحدوم، يا دود الارض لا تقرب لحدوم. ابو حمودي، ابو حمود تاع صيدان تعيش، علاوي، علاوي انترنت نشاب الحياني، بس علاوي انترنت هند العريس دوس ابو زهره دوس. ابو ابو عزوز وخطار ابو عزوز. ابو صدام غالي. الله غني. ويلي يا ويلي، الله حي الديري ابو يزن عاصم الديري المايسترو. يا ويلي يا دود الارض لا تقرب لحدهم، عدوهم كان ما يوصل لحدهم. وراهم عميت اليمنى وراهم، يا ول وراهم، يا ول يا ابو رحيب وراهم. نجم العراق، نجم اربيل وصالح دهوك، الفنان الكبير يوسف الجبوري، خوال جبور. يلا حيهم رايق. حيا ابو رحيم حيو. تنجيح الموصل يعني الوحش ابن عقيل ابن امه، فنان ستار الهيبي، ابو احمد الغالي احمد البدراني فنان الراقي. يلا حيهم عالراس. يا ول عقبهم، يا ول عقبهم، يا ول عقبهم، يا ول عقبهم، يا ول عقبهم. اولاني انا عقبهم عمية اليمنى عقبهم، عقبهم اموت كان وجو الثقيل من ترياب. يا ابو رحمه عقبهم، يا ابو عقبهم عمية اليمنى عقبهم. الغالي هنود العريس ابن عقيل نور غالي مرحمه من البدراني حيو. هز يا ولد ما تحس بدران حيو. عزوز الكبير احمد الشرابي يعني ضلعي سيف البدراني الفنان الراقي وحش المباشر من سالم توتي لعيون سيف البدراني وبعد سيف البدراني عالراس. ويلي قبلايا، ويلي قبلايا، ويلي قبلايا، ويلي يا ويلي، يا ويلي، يا ويلي، يا ويلي، يا ولا نرجوم مرجوم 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 الهم يا ويلي. ابو زيرة والله يا ابو يزن رجوم الهم بعد الليل قبلاي قبلاي ولاني على فراق الولف قبلاي. الفنان ابو ريان عبد الرحمن الجبوري العازف النوش، الله حي تليم، الله حي ابو ريان. يقول من هم دليل الحزن زود حزن والهم. هو الهاد هاد وداه المال وحده. اوف اوف وشالوا كيس خريط. يقول منهم دليل الحزن زود حزن ونهم واسباب ذاك الوقت نركض وراه ونهم. يا ابو حمودي كانوا بعيني جبل يا صاحبي ونهم جول وطيب ثلاث اضعاف وزياده. يا ولد انا قسمت قلبي بنار على العشاق وزياده، والله اعطي هديه اللي يجيب الاخبار منهم، والله اعطي هديه اللي يجيب وين الدنيا وين اهلها؟ شنو؟ اول وينك ابو رحيمه يابا ارحمني. هلا ابو رحمه. ولعن علي ولعن علي الحكيم وما شفاني ويلي ويلي يا ابو عزوز اني على الحكيم ما يا ابو رياض اني ابو رحماني. الله حي اخوي فنان الجبوري. هاي من ابو وطان 25 محروقه يعني سلوان ابو حارث. ابو حارث، ابو علي، ابو علي، ابو علي، فارس، ابو نموسه، ابو كموشه، محمود، ابو مرام، ابو مرام، نبوطان، نبوطان، طاهر السبعاوي، فدوى قلبك اخوي وضلعي. يعني كل الفنانين وكل العازفين والحيانه والما حيانه. نعم الغالي نجمنا ابو رحيم انس الجبوري، الغالي والحبيب من ابو وطان. يعني سيف انقلو، سيف انقلو، سيف انقلو، سيف انقلو، سيف انقلو، سلوان، سلوان، ابو حارث، ابو مرام، يعني سهيل، ابو روبي، تجار السكراب، تجار السكراب، تجار السكراب، تجار السكراب، ابو حارث، ابو حارث الدليمي والنعم، ابو حارث الدليمي، يعني ابو حارث الدليمي. وليا يما يا وليا يما يا ولي عن عل الحكيم وماما، يا ابو جورج ما شفاني او خلاني شبيه ما شفاني، يا ولي من زماني، يا ولي خايب يا ابن عقيل، يا ولي من زماني. ام نجبور لجبور خواننا الله حيهم من عبد الرحمن الجبوري، ابو جورج الصميل، يا ابو عقيد العازفين وعقيد الدنيا من عبد الرحمن الجبوري، لابن العم ابو جورج الجبوري، يا النعم، وهاي من ستار وماكو زعل، كنا احباب، كنا ولد عم، وكنا قرايب واخوه. عافية ابن عقيد، والله حي عبد الرحمن ابو جورج. ايه حيو. ويلي خلاني يا ويلي خلاني يا ويلي خلاني يا ويلي ويلي، يا ابو رحمه خلاني بدار ما شافه نطعنه وبعرافه بجبال الغثيه. وهاي 25 ابو وطن، ثاني 25، يعني دليم، يعني دليم، يعني دليم، اخوت وضحه، يعني العياله والنعم، يعني ما حاجة. ابو وطان ومحبين ابو وطان ودليم والعياله وحيهم، حيهم الغوالي، يعني دليم، يعني ابو حارث، يعني فارس، فارس، يعني فارس، يعني فارس، وسلوان، يعني حسين، يعني حسين، يعني حسين، يعني سيف البدراني ضلعي، البدران والنعم، حيهم ابن امي، كل الحضور، كل الحضور، عافية ابو وطان، الحيانه والما حيانه. يلا ابو رحيمه، يلا اخوي. يعني اكيد من سيف البدراني، كل الفنانين قصدنا، يعني كلهم استاذيتي واخوتي والنعم والله. الضلع ظهر السبعة وتعيش ابو رحيمه، الفنان انس الجبوري، الفنان عمر النسماوي، عمر النمساوي، احمد البدراني، عقيل، عقيل ورب عقيل، عقيل والعقيل عاقل اليوم، يعني جن عليك. سيف يقول لا اضرب نبوري باشا، لا سيف ما يضرب نبوري. اكيد العريس والعزوز ابو عزوز شايفين اللي بخير، اكيد النوشي عريس الجديد يستاهل. تركت حبيب القلب لا عن ملالتي، وهاي لابو رحيمه طلب خاص. تركت حبيب القلب علاوي غالي لا عن ملالتي، ولكن جنى ذنبا يؤون الى الترك. أراد أراد أبو رحيم بن عقيل أراد شريكا. بالحب بيننا وإيمان قلبي لا يرضى إلى الشرك. أكيد تهنئة خاصة لعيون كل الحاضرين. العريس إن شاء الله بالرفاه والبنين، أبو عزوز الغالي وعزوز الفنان الكبير ظاهر السبعاوي، كل الفنانين الكبار أخوتي الإعزاز، والله العظيم فرحة حلوة. كل الموجودين يميت الهلا الوجوه الحلوة. الله حيي الشباب الغوالي، الفرقة الموسيقية، العازفين، أحلى غناوي، أحلى هندسة صوتية نور، كل الشباب، كل الفنانين بدون استثناء، خاف ننسى حد. أبو جورج الغالي، لعيون عزيز، لعيون عبد الرحمن ستار البدراني الغالي البدراني، تحياتي لعيون الملا علي الغالي، الله حي والله، ظاهر الكبير، كل الحضور يميت الهلا. هيثم ابن اخوي الغالي يوسف الكبير. ابو جورج حي الشرابي الخال ابو جورج. فوت خلي المرضى وكلهم وراك وسوي كل شي الدنيا باكر قاضية. فوت خلي المرضى وكلهم وراك، سوي كل شي الدنيا باكر قاضية. لا يهمك ناس ما ترضى عليك، هي واد من علي من علي من راضية. هاي تحية العريس عيون ابو حارث، الله ابو عارف، تحياتي لابو عارف والله، احلى تحية الغالي ابو عارف، وتحياتي كل موجودين كل الحضور. العمر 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 ساعات معدودات، ينهاني جل السامع اللي يمشي عوج لابد يوم. هاي تحية واحدة، تحية لعيون كل موجودين. محروقة عيون سار الحيالي، يلا حي السادة الحياليين. سار الحيالي، الضلع ساهر، الضلع ساهر بس ساهر. يلا حي السادة الحياليين، إدارة القاعة أبو أحمد، الله حي أبو عارف، الله حي أخو فطومة الملك يونس الجبوري، الله حي أنت الملك، أنت الملك والله. شنشيح أبو حمودي، أحلى عيون فتح العبد الله الضلع، الله حي البو حياة، الله حي البو حياة الزلمة الزينين والله على الراس، الله حي البو حياة، الله حي اخو فطومه والله منور، الله حي السيد، الله حي ابو عارف، الله حي اهل الكرامة وابو اهل الكرامة وشو اللي عبد الدلال السيد، الله حي السيد ابو عبد الله، ابو جورج الغالي عزيز العين، كل موجودين كل الحضور، الله حيهم الله حيهم. نجم المطره الله حيهم، عاصف الغالي على الراس والله. هاي تحية واجمل تحية من اخوي الغالي الكبير ابو جورج، ابو عزوز والخلف ابو عزوز، ولد ابو عزوز ظاهر السبعاوي والله والنعم، ابو رحيمه الفنان يونس الجبوري الاول، انت الاول يا عمري. الله حي ابو جورج، الله حي ابو جورج وقرايب ابو جورج كلهم، الله حي ابو جورج. طبعا باسمي وباسم الفرقة الموسيقية تهنئة مني للعريس الغالي مهند، وتهنئه مني للغالي العازف النوشي، ان شاء الله بالرفاه والبنين، وسامحنا ما حضرناك. عزيز الحلقي هاي $100، شريك الشريك عزيز ابو ضياء، عزيز الحلقي، يونس الجبوري، ابو رحيمه، انت تستاهل مي العين والله. ظاهر السبعاوي والله ابن اختي، ظاهر السبعاوي ابن الاخت، الله حي ابو جورج، هاي $100 محروقة. لعيون العريس والعيون كل الحاضرين. الوسام ومؤسسة الوسام، الله حي الكوادر الوسام. مردودة لعيون ابو جورج العقيد، العقيد العازفين ابو جورج، كل العازفين كل الفنانين بدون استثناء كلهم عالراس، منورين والله، منورين منورين الاعزاز وكل الغوالي.